السلام عليكم تلاميذ البكالوريا، عفوا طلبة الجامعيين، وراح تولي طلاب جامعي. يسقسوني بزاف يقولوا لي واش نديو معنا الاقامه؟ ما تدي معك والو يا صديقي، راح تلقى الاقامة مجهزة من كل النواحي، اوتيل 5 étoiles، راح ما تلقى والو من الاخر. لهذا تجيب معك الاقامة حوايج سهلة وبسيطه. عندك حوايج شخصية تاعك، تاع النظافة تاعك، shampoing، gel douche، امورات كيما هذه. عندك امورات تاع اللبسه تاعك، سواء في الجامعة ولا في الاقامه، حتلبسها في la chambre. اكيد راح تجيب حوايجك. عندك الامورات تاع القراية تاعك، كراس، ستيلوات، كيما نقولوا احنا، امور بسيطة. عندك حوايج تاع العبادة تاعك، مصحف، سجاده، قميص، كذا. عندك امورات تاع الماكلة تاعك اذا حبيت تطبخ، سواء في ال chambre تاعك، سواء الطفلة راهي obligée اذا حبت، واكيد الطفل اذا حب يقدر يطبخ، يجي معاه résistance، صحن، مغرفه، فرشيطه، امورات كيما هذه. وهذه هي الاقامه. وكي حتطلعوا ان شاء الله راح تلقاو حوانت ثم، راح تشريوا اموراتكم بكل سهوله، يعني ما كلاه ترحلوا الدار تاعكم تديوها الاقامه. وان شاء الله بالتوفيق لكم. اي سؤال اخر اتركه في التعليقات بخصوص الاقامه.